صباح الخير لكم اخوتي، كي صبحتوا؟ لاباس عليكم؟ مزيانين هانيين؟ نتمنى من الله تكونوا على خير وبخير واتم الصحة والسلامة وطولة العمر وهنات الوقت والتيسير. واليوم كما كتشوفوا راه جيت نطيب الفطير ديالي معكم هنايا على برا، غنطيب على واحد القدرة. ايوا انتم معنا ان شاء الله، غادي نشارك معكم النير ديالي والفطور ديالي كما هو، وكنتمنى من الله تقبلوا عليا وتفاعلوا مع اختكم في الفيديوهات وديروا واحد j'aime abonner. الله يسهل عليكم، الله يحبب فيكم عبد الله، والله يجازيكم بكل خير. وشكرا لكم بزاف ديك الكومونتيرات الزوينة، والله يسهل اموركم. وكنتمنى من هذا الفيديو ديالي يلقاكم على احسن الاحوال وصحة وسلامه وطولة العمر. وكما كتشوفوا ها انتم ان شاء الله غادي نبدا نخبز في الفطور ديالي، وها انتم معنا وما تمشيو فين. وكنتمنى والله تفرجوا الفيديو من الاول حتى للتالي وما توقفوش، وكما هو لا زواق ولا نفاق، والحمد لله والشكر لله على كل حال اخوتي. وانتم معنا كبير المتبعين ديالي كاملين داخل الوطن وخارج الوطن، ما كاينش الفراق بيناتكم. وهذا اختي ناديه الصديقة ديالنا والجاره ديالنا، 10 ديال 20 عام وما يزيد كثار من كنا ساكن مجموعين في l'hôpital الفوق. ايوا المهم هي هادي، ها انت ناديه واحد dédicace ليك كبير، dédicace نزهه في هولندا، و dédicace لجميع الاخوة والاخوات اللي كنعرفهم، وتحية كبيرة من القلب للقلب. وها انتم مع قالت نعيمه البدوية وتحية ليها. ايوا ها انتم اخوتي، وها انتم شوفوني راني فين راني وفين كنخبز الملاوه اخوتي. ها انتم راني عاد طلعت حتى الثانية، مازال اللي تبارك الله درت 3 6 9 10 11 12 13 وحده تبارك الله ما شاء الله. ها انتم اخوتي، ها والله الا كنا كنفتقدوا لهاد الاجواء هادي ولهاد الطبيعة هادي، هادشي هذا والله العظيم. والحمد لله والشكر لله على فضل الله ونعمه كثيرة، اللهم لك الحمد والشكر يا ربي. ايوا انتم معنا اخوتي، راه ما عنديش لي صورني، نصور لكم غير القيطه القيطه وصافي. ايوا خوتي هانتوما كما كتشوفوا ها هو كيطيب غير على الجمر وعلى المال. ملي كنشوف العافية بدات كطيح عاد كنزيد دوك العويدات، وهادي راه تشقات لي مننا واحد شوية ساعة عادي ضروري، لان لاول مرة غتشعل فيها العافية والسخون والزيت ضروري غادي دير هكا. ايوا بلاك مسكين تا يغوت، خصني نوض نعطيه ياكل اخوتي. انا وليدي جاية نعطيك تا انت، انا جاية نعطيك. ايوا نتوما معنا خوتي ما تشوفين. ندير فاخر ما بغيتش نديرو، قلت ندير العواد، كيعجبني ديك النسمه ديال العواد اخوتي. والله الا عندي الفاخر ما بغيتش نشعل به مازال لي من العيد، قلت ندير العويدات. هانتوما الزويت اخوتي، انا من بعدا هنا الطبلة خشت الدراسة ما تاخدش فيها سبحان الله. ندير واحد الفوطو بعدا. ها انتم اخوتي، ها انتم اجواء زوينة وواحد الجو بارد وزوين، وتمنيتو لكل حبيب وغالي والله العظيم واحد الجو زوين. وصباحكم مبروك وتصبحوا وتربحوا يا ربي. انتم معنا خوتي. هانتوما خوتي العزاز، واخا ما عنديش لي يصورني، راني حطيت التليفون في واحد القنيت قبالتي، وكنتمنى من الله تكون الصورة واضحة وباينه. قلت والو نشارك معكم وصافي، نكمل معكم الفيديو. ما جاتنيش نصور مقيطع مقيطع ونوقف. ها انتم اخوتي، شوف شوفوا شوف نديرها زويته. ها انتم اخوتي، انا ما شاركتش معكم العجينة، دائما كنعجن معكم المسمن، عجنتو عادي بحال العادة وبحال دائما. ايوا هو كنعجن وكنطلق العافية. خلاص ندير غير هاد العويد هذا، واحد العويد هانتوما، واحد العويد كبابر خليه فيها مع داك الرماد اللي كاين مع داك الجمر، راه مازال. ايوا قلت والو نشارك معكم ونجمع معكم شوية. ايوا كنطلب الله تزيدوا اختكم القدام، ما تنساوش مع واحد ال commentaire وواحد ال partage. هانتوما كنجمعهم بحال ما هكا، خليهم غير يرتاحوا هنايا. ايوا ما تنساوش خصكم واحد ال commentaire زوين، واحد ال like، الله يجازيكم بخير. راكم كتفرجوا كتنساو، وهاد الايام القناة طاحت لي المشاهدة في خطره. ايوا كنتمنى من الله نكون خفيفة ظريفة على قلوبكم وما تديوش عليا هاد النهار، لا عيني تبوقوا بالعافية اللي شعلت في الاول كانت كتعطيني الدخان، عاد فهمت لها مزيان الله. هما الفيديو نشعلو غير الفاخر. ايوا دابا خدينا الخبرة. ايوا واش كتخباركم، واش اخبار وليداتكم، عائلاتكم، اموركم كي داير مع وليداتكم، مع الفياق بكري ومع الدراسة؟ اي والله يعاوننا ويعاونكم ويعاون جميع المسلمين ويقدرنا الله على وليداتنا، والله يعاوننا ويعاونكم على الزمان. والله العظيم اخوتي لا كل شيء صعب وكل شيء قصاح، والحمد لله والشكر لله. اليوم انا جيت معكم بالطاقة الايجابية. انتم اخوتي يا طيب غير بالمهل، غير بالمهل وغير بشوية، واني كيجي غزال تبارك الله. ها انتم، ها هو اللي طيبت الاول. ها انتم دايرة ميكا ودايره زويف ودايرها باش ما يبردليش وما يبسليش مع الحال باردة الصباح. ودرت له هكا تنسالي ان شاء الله نوريكم كلشي. ايوا كنوجد في الطيارة، خلاص وليداتي راه في المدرسة، مول الدار راه في الخدمة، عاد غادي يجي ان شاء الله، مازال معطل شوية. ايوا قلت معطل شوية، حتى انا راه نخدم في المليويات ومازال لي عاد جوج في الجبانه اللي عجنتها هنا، بيتها عجنتها. هانتوما باقي لي عاد جويجات، عاد نطلعهم دابا ان شاء الله. تا هما انا كنديرها وكندير لها هاد العليبه هادي، كنخليها كترتاح، كنسد عليها وكنخليها ترتاح، وكتولي مخيرة كيشربها لا برد لا والو. مرة كنديرو زويته بحال ما هكا. هانتوما اخوتي تبارك الله، واحد التقرميشه واحد القرماشه ما شاء الله، وما درتي حتى حاجة الملاوي هاد المرة. مولفه كندير شوية العسل، شوية تاع نيدو، شوية تاع الخمارات الحلوة، غير قبيصه وقبيصه الخميره معجونه غير راس المعلقة. هاد المرة ما درت حتى حاجة، درت الماء والملحه فقط. الله العظيم. نطلقهم يرتاحوا شوية، كيطري داك الرش تاع العواد عاد دابا عاد. هانتوما خوتي شارك معاكم اي حاجة تحط على الدكتورة ديالنا وواحد الاخوات جارتي الحسنيه قالت لي ديري الكانون وديري بقاي ديري فيه الملاوي وديري فيه الحرشه وديري كذا، ضروري. انا مشيت حتى العروبية وما نديرش هادشي هذا، مع العلم اني كنعشق هذا المحتوى هذا وهاد العيشة هذه بالذات هي العمر ديالي اخوتي، والله العلي العظيم. انا جالسة بوحديتي tranquille، جالسة مع كويزينتي، مع شغيلي، مع الشجيرات دياولي، مع الوريضات. وضروري كندير لهم الميكه هكا في البحيرة. عاد تابعني واحد النهار ديال دوك العواد، راهم ان شاء الله غادي خصني نقطعهم كاملين مع هاد الشتا اللي دازت هاد النهار. داكشي علاش تلقوا لي الدخان العافية لان في الزقو وبرده، خصني ان شاء الله نجمعهم ونقطعهم، وباش ما نقطعهم ان شاء الله الساعات نغلف عليهم شي ميكه. ما عنديش شي بويت زايدة حاجة، عندي واحد البويت هذاك اللي درتو خزين فيه الزريعه، فيه المعنات، فيه داك البلاكارات وداك الشيء. مازال ما شاركتوش معاكم، راني قلت لكم مازال غنشاركو معاكم. الا دخلتهم لتما غيضيقوني ونخاف يجمعوا لي الفيران ويجمعوا داكشي، باش ما زعمتش ندير فيه الخشب وهذاك العواد. والله ان شاء الله خصني نقادهم تما في ديك الطبيله اللي لهيها ونغطي عليهم ان شاء الله وصافي. ايوا هانتوما خوتي، حنا دابا غادي نبقى غير نخبز ان شاء الله. كملت. اما انا راني كليت الوحدة ديالي بعدا، انا كجمرتها يبستها، كيعجبني مكجمر. حتى هادو خصني نطيبهم غير نص طيبة، لان من نبغي نسخنهم باش بحال ما يتفرتوليش ويلقاو فين يزيدو حق الطياب. غير هاد التواله غنخليهم غير هكاك بيضين، ما نحمرهمش بزاف، غنخليهم غير هاد الشكل هذا باش بحال من نبغي نكمل لهم الطياب. لا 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 نسخنهم زعما يكملوا الطياب باش بحال ما يتبعوهم يجونا هما هادوك. والله الا صبحت مروحة هاد النهار. البارح كان شوية البرودة عندنا هنا في الليل، هاد المنطقة اللي حنا فيها البرد بزايد، وإلا جات الحرارة تبارك الله كذلك فيها بزايد، والحمد لله والشكر لله على كل حال. حقيقة شمتوني، كان عليا نديرهم كبارين حسمات الصغيورين هكا. هاد المرة اخرى ان شاء الله نديرهم كبار. انا ما عرفتش القياس ديالها اول مرة، ولكن ماشي مشكل، المرة اخرى ان شاء الله نكبرهم نديرهم كبار. وليت شهاها شي حاجة يسمح لها خوتي، وليت شهاها نصاوبها له ونصيفطها له حتى لعنده، ولا قبل عليا يجي مرحبا والف مرحبا، ياكلها عندي في الدار. تبارك الله سخنت عطين كيشت سخونة، جاتني تشقات واحد شوية، ولاني راه عادي العافية ما طيبتهمش انا، غير درت لهم ديك البصله والزيت وداك الشيء، وخليتهم واحد اليومين ورقدتهم في الماء كذلك واحد النهار. وانما ضروري كيخصهم يداروا هادو في الفران، في الراتشي اولا فران اللي عنده المسيرة بلدي كذلك كيديرهم فيه ما كيتشقوش. انما الحمد لله ماشي مشكل، ماشي شي اشكال. شويت نحرك الجمر شوية. حقيقة المجمر ما صالحليش، خصني نصاوب الكانون، نصاوب الكانون هكا وندير عليه الشبكة اولا القطبان باش بحال ما نبقى نحط هكا نلقى فين ندير العواد. دابا هادي عندها غير داك الفيم ديالها ضيق، دايرين على ود اللي كيضربوا الورقة ديال البسطيله، دايرين على قبل باش كيحطوها على البوطه وكيسدوا لها فمها ويخليوها باش كتجمع الصهد ديالها. انا اللي درت هاد النهار غير على المجمر الاولي مره، مازال ان شاء الله نصاوب الكانون، نبقى نحطها على الكانون غتجيني احسن. ايوا هو هذا خوتي، باش ما نطولش عليكم الفيديو، وها نتوما معنا حتى نسالي ان شاء الله ونشارك معكم في الطيار ديالي. انا مول الدار، وليداتي بطوله نعمر معاهم في المدرسة، ناض الله يتقبل، صليت الفجر ودرت واحد الكيكه وغسلت المعينات اللي كانوا باقي لي شي حاجة من الليل باش تعشاو. ايوا هي هذيك، وخرجت نيشان راه درت 7:30، صيفط ولادي صافي، بديت هنا نيشان جيت نشعلت العافية وتوكلت على الله وعليه توكل المتوكلون. هو هذا خوتي ما تشوفين، وها انتم معنا. وراه اش غادي نقول لكم، غير قبلوا على الفيديو ديالي راه كنبان غير بوحدي، غير انا وليداتي، غير انا مولا داري، ولا ملي كتكون الوالدة ولا الوالد خلاص خالتي مرة مرة هي كتبان معايا. ايوا هو هذا، وكنحترموا القرار ديال كل واحد. ايوا خوتي عزازه، الكيكه ديالي حتى بديت كنقطعها وانا نتفكر ما وريتها لكمش. ها انتم خوتي تبارك الله جات مفشفشه غزاله. ها طلعوا منها ولادي عاد بيشوف الصباح. هانتوما خوتي شوف شوف تبارك الله ما شاء الله، الا جات كتفرتت غير بوحدها. والله الا تا بديت كنحط. ايوا طيب الفطير ديالي هاد النهار جا ولد عمي فطر معانا، صابنا شي حاجة ديال الضو. ها انتم خوتي شوفوا تبارك الله كي جاية، شوف هادشي شنفشفشه غير بوحديتها. ايوا خلاص مليويات ديالي هما هادو، هما فين درتهم هنا سرحتهم، انا عاد كنحط الفطير. ها انتم خوتي، ها انتم خوتي شوفوا كي جاو تبارك الله. انا سرحتهم هنا شوية، لقيتوني غنديرهم في الطبيق باش غادي نحطهم ان شاء الله. نحط هاد الكيكه نحيدها بعدا من الطريق باش نجي نحط المليويات. ونستفهم الى كتب الله ندير في الطبيق هذا. يد وحده كتصور ويد كتحط اخوتي. ها انتم شوفوا تبارك الله ما شاء الله. ها انتم ودرت زرده الصلاة على النبي. ها انتم اخوتي بقيتوني سرحتهم باش ما يتعجنوليش، كنت مغطيه عليهم قبيلة كي شفتو. ايوا هو هذا غادي نحط دابا الفطور في الجريدة باش نفطروا ان شاء الله. ها انتم معنا خوتي. طلعت زيت انا. ايوا خوتي ها انتم المليويات ديالنا، انا غادا وثاني الميكا. وهذا الفطير ديالنا، زويتينات وزويته زويتينات بويض حتى هما كحل. ايوا خلاص هاتاي غادي نجلس عييت موقف. ايوا بسم الله. هيا جا ولد عمي تفطر، اجي اجي خلي داكشي بلاتي عليك. هانتوما الفطور كيحضروا عليه مرضي الوالدين، كنت غنفطر غير انا وجمال، هو جا ولد عمي. هاد العود عندك مدردك يا عادل، عندك هاد العود مدردك. اجي مرحبا بك. هانتوما خوتي هالمليويات شوف راني خبزتهم في هاديك راه ديك اش كيقولها يا جمال؟ ما عرفتش انت انا فين القدرة وقيله ياك والله. انا كنقول لك قنبوله وصافي، المهم بحال بحال. ايوا هذا خوتي هذا هو الفيديو ديالنا وهذا هو الفطير ديالنا، وكنتمنى الله تقبلوا عليه كما هو. ما تنساوش واحد like commentaire و j'aime و partage مع جميع الاهل والاصدقاء باش يتفاعل الفيديو. ومرحبا بكم وخيركم في داركم، حنا غير كنشارك معكم الاجواء واللحظات وخلاص، هادشي اللي كاين. وتبقى الكلمة الجمال. تبارك الله عليكم. كي دايرين المشاهدين؟ بخير، لاباس عليكم؟ الصحة يا سيدي، الصحة لاباس عليك. كمل. الله يحفظك. كي دايرين؟ يلا سيدي، صباحكم مبروك، صحتكم وراحتكم.